لك على ضمي البيت يا خيمة بها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد يا خيمة بها يا سحاب المدايد. جزاكم الله بالخيرات جميعا واهلا وسهلا. كيف اليوم ان شاء الله باذن الله عز وجل مستعدين؟ ما يحتاج. طيب. امس جزاكم الله خير وقفنا على الاداه السادسه تقريبا. اذا تتذكرون معي جزاكم الله خير، خلونا بس كذا نحاول نسوي مراجعه سريعه جدا لما سبق، مراجعه من الذهن، لا اريد يعني بس كذا مجرد سؤال او اسئله سريعه. وين كورتنا يا مشايخ؟ الكوره اللي امس والله راحت، نحتاج مرة. يا مشايخ كورتنا اللي امس وين هي؟ هذه بتدخل كاس العالم يا شيخ. صلحوا لنا واحده سريعه لو سمحتوا بسرعه. طيب الى ان تيجي الكوره جزاكم الله خير. اللي اسمه احمد يوقف، اللي اسمه احمد يوقف. طيب واللي اسمه يحيى يوقف. يحيى. طيب اللي اسمه يبدأ بحرف الألف. ألف ألف. طيب يا إبراهيم أحمد أبكر أمجد. السلام ورحمة الله. حرف الياء. حرف الياء يا أخوان، حرف الياء. ما في أحد حرف الياء إلا واحد بس. طيب أحمد إيش اسم البرنامج اللي احنا فيه؟ توسيع المدارك. جزاك الله خير. استريح. صاحبنا كم مهارة أمس أخذنا تذكر؟ 6 مهارات. شيخ يحيى أهم مهارة استفدتها أمس ما هي؟ معالجة الأفكار. من يعطينا كذا نبدأ سريعا معالجة الأفكار تفضل. الخروج عن الصندوق. لا معالجة الفكرة. قلنا معالجة الفكرة لها 3 أدوات. الإيجابي والسلبي والمثير. إيجابي وسلبي ومثير. جميل جدا. طيب اعتبار جميع العوامل. اعتبار جميع العوامل. تفضل. الآخرين المجتمع. احسنت. لها 3 ايش؟ بيض الوجه. لها 3 زوايا، انت واللي حولك والمجتمع. طيب تكلمنا عن شيء مهم جدا وهو ما له علاقه ب يعني اهم، يعني انا اظن هو محور رئيسي جدا في البرنامج، اللي هي قضيه نتائج المنطقيه، وهي طولية. ايوه طولية وقصيرة متوسطة وبعيده. يذكرون عن هذه القصه، يقولون كان واحد في استراليا يقول كان يوم من الايام يريد انه يسوي شيء جديد. ايش سوى؟ راح وجاب ارانب. هو زملائه يقولون مللنا من اللحوم المعينه، خلونا نغير. فراحوا جابوا ارانب، فصارت الارانب هذه بديل، يعني النتيجه الفوريه انها بديل، لكن بعد فتره بدات تتكاثر وتزيد وكذا. هذا القضيه قالوا خلونا نحولها الى ايش؟ نطلقها في البريه وتصير صيد. فزادت الى ان صارت يوم من الايام ايش؟ كارثه. ما عاد احد يقدر يصيد. والارانب ترى من الحيوانات اللي ايش؟ اللي يعني تتكاثر بسرعه يعني كبيره جدا. طيب انا اليوم يا اخواني مشايخ جزاكم الله خير سنختم اليوم ان شاء الله باذن الله عز وجل بورقتين سميتها انا الاوراق الذهبيه باذن الله عز وجل، وان شاء الله تكفي في توزيعها. لان يعني انا كما ذكرت لكم ان لم تتدرب على مهارات التفكير فثق تام انك بعد اسبوع بعد يومين بعد 3 يعني بتنساها خلاص. لكن اللي اطلبه منكم لمده 3 أسابيع قدام كل يوم تطبق مره واحده، وانا اضمن لكم ان شاء الله باذن الله عز وجل بعد 21 يوم ان تصبح هذه القضيه سلوك في حياتك، ان حينما تجيك قضيه من القضايا وامر من الاوامر انك ستمر عليه ان شاء الله باذن الله عز وجل. طيب احنا اليوم سنطبق زي ما قلت لكم، اليوم يوم التطبيق يوم العمل. بننزل الشمو بعد شوي جزاكم الله خير. سناخذ هدف او قانون او قاعده ونشوف ايش العوامل اللي فيها. ودائما شوفوا في التطبيق في التفكير لا تحاول انك تشتت نفسك كثير، وخلي المعيار عندك واحد. لاحظوا اعتبار جميع العوامل ابى اجيب 4 عوامل بس.
وبعد ذلك أضع لها خطة مناسبة. بعد ما أضع لها خطة مناسبة أجي إيش؟ في معالجة الجوانب الإيجابية 4 أيضا، ما كفت عشان بس العرض. جوانب السلبية 4، ثم النتائج الفورية بعد ذلك. صدقني يا أخي الكريم، مع الأداتين الثانيتين اللي بناخذها اليوم إن شاء الله بإذن الله عز وجل، سنصل بإذن الله عز وجل إلى طريقة علمية ومنهجية للتفكير بشكل كبير تساعدنا إن شاء الله بإذن الله عز وجل على كثير من هذه القضايا. في آخر الدورة سأعطيكم ورقة هي اجتهاد شخصي مني، بذلت فيها جهد مع بعض الإخوة وسوينا عليها كذا ورشة عمل سريعة في قضية إذا عندك موضوعين وانت يعني متشتت كيف تتخذ قرار صحيح فيها، وسأعطيكم إن شاء الله بإذن الله عز وجل هاتين الورقتين في آخر الدورة بإذن الله. طبعا لو سمحت أخوان، ولا بسم الله، كل واحد له ورقة يا أخوان جزاكم الله خير، كل واحد له ورقة. طبعا ورقة أنت بالخيار تكتب عليها بقلم رصاص بقلم أزرق بشيء، لكن سنطبق عليها الآن. سلام عليكم. إذا زادت الأوراق يا أخوان ترجعونها لي بس عشان الإخوة اللي بيجون بعد شوي. كل واحد يأخذ ورقة الآن جزاكم الله خير. واضح الفكرة الآن يا مشايخ؟ طيب احنا وصلنا عند النتائج المنطقية، وصلنا عند بيض الوجه نايف الأسود، صح؟ صح؟ طيب يعني أخذنا أمس الإيجابيات والسلبيات والمثير واعتبار جميع العوامل والنتائج المنطقية سواء كانت فورية أو قريبة أو متوسطة أو بعيدة. اليوم سنتكلم عن البدائل والاحتمالات. تبغون نتكلم عنها بسرعة بعدين نرجع لهذه عشان نطبق تطبيق سريع يعني. طيب خلونا نأجل هذه شوي. طيب الأولويات، تذكرون أمس يا أخوان جزاكم الله خير نحن تكلمنا في اعتبار جميع العوامل. الأخوان اللي كانوا هنا كانوا عندهم إيش؟ جهاز الحاسب الآلي، بعضهم ذكر 16، بعضهم ذكر 27، بعضهم ذكر 30 ما شاء الله. والإخوان هنا كان عندهم سمارت فون أو الجهاز الجوال في اعتبار جميع قضيته. طيب الأولويات الآن اللي احنا نبغى نطبقها، أنه طبعا في أي موضوع أنا سأخذه ليس كل النقاط لها نفس إيش؟ نفس الدرجة من الأهمية. يعني مثلا حتى في حياتنا، مثلا والله واحد قدامه الصلاة وقدامه انه يجري مكالمة جوال وقدامه انه يشوف مباراة مثلا كرة قدم ولا مسلسل ولا شيء. هذه بتحصل كلها الآن في من الساعة 5 إلى 5 وربع مثلا على سبيل المثال. طبعا هل كلها سواء؟ ايش بينها؟ فوارق وأولويات. انت لابد ان تقدم الصلاة، ثم يمكن الجوال فيه اتصال وبر وكذا، ثم بعدين تجي القضية الثالثة. كذا اوامر الحياة، وهذا من رحمة الله عز وجل بنا ان القضية ليست كلها على نفس درجة من الأهمية. حتى الدين عندنا فيه الواجب، فيه المباح، فيه المكروه، فيه المحرم وكذا، فالقضية فيها تفاوت كبير جدا. ولذلك التفكير الجيد أيها الإخوة يجعل الإنسان يختار العوامل. يعني عندنا أمس مثلا على سبيل المثال لو قلنا في مسألة اختيار البيت، تذكرون صح؟ أعطوني عوامل مثلا معينة. الجيران، المسجد، قربه من العمل، الخدمات، قربه من الخدمات، الموقع، المساحة، خلاص، قوة الأرض أو مدري المواقف، طيب الهندسة أو نسميه التصميم. طيب هذه كلها عوامل صح؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9. أعطوني واحد عاشر. خلاص؟ الديكورات. إذا جاء واحد وعنده 10 عوامل يبغى يختار البيت، كيف يرتبها على حسب ماذا؟ على حسب الأولوية. أنا رتبتها الآن بهذا الشكل. خلاص؟ فلو قلنا من الأولوية مثلا على سبيل المثال خلينا نأخذ 10% هي الدرجة الأعلى. كم تعطون التصميم؟ 10 أو 8. يلا الجيران 10. المسجد خلينا نقول 9. يلا القربة من العمل 6. خلاص الخدمات
ها لا كل إذا صرنا 10 ما طلعنا بأولوية. ها لازم نحن نوزع من 1 ل 10 عليها كلها. ها لا خلاص عندنا 10 9 8 6 7. الموقع 5. المساحة ها 1. قوة الأرض 2. ها ايش بقي؟ المواقف لا يا جماعة المواقف تاخذ طيب يلا 3 والديكور 4. الآن خلاص أجي أقول والله المساحة 1 ما تعنيني، قوة هذه ما تعنيني، الآن وأنا أبحث لازم أركز. طيب ثم أجي أقول إيش؟ والله المواقف مواقف السيارات يحلها الله خلاص، والديكورات أيضا. إذا بقي عندي 5 خلاص أنتقل نقلة ثانية أقول طيب هذه إيش الأهم منها؟ أهم شيء فيها المسجد والجيران خلاص وموقع البيت مثلا. لأن أبحث عن جيران جيدين، أبحث عن قربة من مسجد، ثم إيش؟ ثم أصل لقضية موقع البيت أين يكون. بهذا الشكل أنا طبقت مبدئين. مبدأ أول شيء اعتبار جميع العوامل، ثم بعد ذلك انتقلت إلى خطوة أكثر تركيزا وهي إيش؟ وهي ما يسمى بالأولويات. فاختيار الأولويات مهم بشكل كبير جدا، إنك لابد أن ترى الصورة بشكلها في تقسيمها الصغير. وصدقوني يا إخوان هذه القضايا أنك حينما تبني نفسك عليها وتربي نفسك عليها خلاص سترتب حتى أولوياتك في الحياة. درسوا الناجحين، درسوا سير الناجحين، فوجدوا أن أهم صفة عندهم هي ترتيب الأولويات. ستيفن كوفي ألف كتاب سماه العادات ال7، ثم رجع مرة ثانية وألف كتاب سماه إيش؟ الأولويات أولا. كذا هذا عنوان الكتاب. إنه والله هو ذكر شحذ المنشار ومدري إيش والوقت، ذكر عدد من ال7 أشياء، لكن في الأخير قال إذا أنت صاحب أولويات متزنة صدقني أن تكون من الناجحين. فلذلك هذه أداة من الأدوات المهمة جدا جدا في حياتنا بغض النظر عنها في قضية التفكير، لكن أيضا في مسألة التفكير هي مهمة جدا، لأنها تساعدك على شيء مهم جدا وهي قضية ماذا؟ قضية التركيز. التفكير هو بوابة التركيز، ولعلنا اليوم إن شاء الله نمر على بعض القضايا إذا بدأنا مسألة التركيز. طيب كيف ورد؟ ها؟ بيع. هذه القضية تجي أنت الآن تدرسها كيف يا شيخ؟ تقول وش العوامل التي لازم أعتبرها بالتخلص من هذا البيت، وتجي تعد مثلا والله أقدر إني أنقل، أقدر إني أغير البيت مثلا على سبيل المثال، إني لا والله أبدأ أمارس دور إيجابي مع الجيران، أشياء كثيرة جدا، يعني أشياء كثيرة جدا. طيب أنتم تذكرون مثلا يعني هذه القضية بنطبق عليها إن شاء الله بإذن الله عز وجل بعد قليل. طيب الآن طبقوا لي على مسألة الجوال والجهاز. الكل منكم جزاكم الله خير اختار شيء. العوامل اللي كتبتوها أمس والأوراق اللي قلت جزاكم الله خير احفظوها. الآن أريد منكم جزاكم الله خير في اختيار جهاز الجوال ما هي أهم 3 أو 4 بالكثير إذا مر 5 عوامل لازم نعتبرها، أو الجهاز الحاسب الآلي. معكم جزاكم الله خير 5 دقائق، يلا بسم الله تفضلوا. أنا من أمس أقول لا تضيعوا الورقة جزاكم الله خير. طيب جاهزة؟ طيب خليها معي بس شوي. طيب 5 دقائق يا مشايخ. خمس دقائق فقط، 5 دقائق. لا أريد 5 من اللي اخترتوها كلها، أريد 5. وين الورقة اللي أمس يا أخوان؟ موجودة؟ ها ورقتكم اللي أمس؟ يلا. ما فيها ورقة ها؟ ما في ورقة؟ يلا ورقتكم اللي أمس ولا ما فيه؟ طيب
الان اكتبوا لي عوامل، لان انا ابغى اشتري جهاز كمبيوتر، لازم في عوامل معينه اعتبرها، السعر، الضمان، مدري ايش كذا، ثم اختاروا منها اهم 5. لا هذه ورقه خارجيه. ما في مشكله، انك جيت بدري لان ما نقدر نقول لاحد يقول خلاص كرسي. لا الآن أبغاك ترشح لي أهم العوامل كلها. إيه طيب ها انتم ما معكم ورقة امس، ممتاز. اختاروا منها 10، ثم بعد ال10 اختاروا منها 5. يعني انتم كم نقطة اخترتوا امس؟ 15. يلا زين. تمام. شوف انت تطلع 10 من ال10 انا مثلا اناقش الافكار، انا اهم شيء تكون طبيعيه نشوفها الان ان شاء الله. طيب ها انتهيتوا يا مشايخ؟ ترى كلما اختصرنا الوقت كلما رجعنا نطبق على كامل الفكره ان شاء الله باذن الله عز وجل. كم نقطة اخترتوا الآن؟ ايه يلا بس الوقت. ها يلا يا اخوان. من وصل إلى 5 الآن؟ من وصلوا إلى 5؟ ما شاء الله. في مجموعة وصلت إلى 5، المجموعة الثانية وصلت إلى 5. ها يلا مجموعتين وصلت. ها يا اخوان، ها يا مشايخ، كم وصلتم؟ خلاص؟ طيب يا مشايخ عشان الوقت بس، جزاكم الله خير. يلا يا مشايخ، الوقت يلا بسم الله. لبيك. ميزة. أبشر. طيب يلا بسرعة بس، لأن لا شو كم بقي؟ ما بقي إلا دقيقة واحدة، 24 ثانية. طيب يلا يا اخوان، كل مجموعة ترسل لي المتحدث الرسمي بسرعة يا مشايخ. المتحدث الرسمي اليوم يلا تفضلوا هنا، تفضلوا يا مشايخ. يلا
كلما تغيرت الوجوه كلما كان أحسن يعني. ها يلا 5 4 3 2 ولا مجموعة طلعت. لا إله إلا خلاص نوقف تدريب، ما في شهادات، لا تطبع يا شيخ. يلا ها يلا هيا بسم الله. مايك طيب يلا يا مشايخ بسم الله. طيب قاعدة الأمس تذكرونها يا إخوة صح؟ قاعدة الأمس تذكرونها؟ المتكرر سنجعله يجلس، خلاص؟ المتكرر سنجعله يجلس، لذلك ركز مع أخوانك. يلا يا حبيبنا الاسم الكريم والنعم يا نواف بالرجاء. يلا ابدأ من هنا. أبغى بس فقط إيش؟ واحدة من الأولويات. تفضل. السعر، حفظ البيانات الخصوصية. يلا. الشركة المصنعة. الحجم. حجم الذاكرة. النظام. مواصفات. الضمان. الصنع يعني ايش تقصد بالصنع؟ اللون ايوه. ها يلا. نوع الجوال وسمعته في السوق. سمعته في السوق ونوعه. ها سعة الذاكرة. التغطية. يلا جميل. شكل الجهاز. شكل الذاكرة. لا معلش، قال في واحد قال الذاكرة وسعة البيانات. انت ما نريد تكرار يا حبيبنا. ها اعطي شيء، اذا ما عندك شيء قول له خلاص والله كلها قالوها. توفر قطع الصيانة. ممتاز. ومراكز الصيانة. الضمان. علي اليوم شكلك واحد قال الضمان قبل شوي يا شيخ. طيب انتبه ركز. ها عليك مسؤولية. الجودة. ها سهولة الاستخدام. في شيء ما ذكر؟ توفير الطاقة يعني سعته يبقى فترة طويلة. ممتاز. ها ما في شيء. ممتاز. معالج الجهاز الداخلي. ممتاز. وجود الوكيل أو الضمان. طيب باقي شيء ثاني؟ باقي شيء آخر ما ذكر؟ ها قابلية التطوير. أحسنتم. ها تفضل. الذاكرة. شكرا لك. أي ذاكرة الداخلية والخارجية. جزاك الله خير. شكرا جزاكم الله خير. طيب شفتوا الأولويات هذه يا مشايخ؟ ما انتبهت. ضروري جدا نحن نصل إلى ما هو أبعد من ذلك فيها الآن، وهو قضية إيش؟ قضية إنك لابد أحيانا إنك لازم تختار شيء هو رقم واحد. ما الأخوان ذكروا 5؟ يمكن الوقت ما مداهم. ما هو رقم واحد عندكم؟ إذا وجدته في الجهاز اشتريته، أو معلش سامحني إذا لم تجده ليش؟ ما تشتري خلاص، حتى لو الأربع البقية موجودة، لكن أنا عندي رقم واحد هو كذا. فلذلك الأولويات مهمة جدا في قضية التطبيق بشكل ماذا؟ بشكل واضح وجلي. طيب المهارة قبل الأخيرة البدائل والاحتمالات. إيش معنى بدائل؟ ها أيوة يعني أيوة أحسنت. الآن الأخوان قالوا الجهاز التالي 1 2 3 4 5 صح ولا لا؟ طيب لما وصلوا الخمسة هذه إلى هذا بهذا الشكل، والله لابد أن تكون التفكير يا مشايخ يعلمنا شيء عالي جدا، وهو ماذا؟ ها وهو المرونة. اللي يفكر ليس جامدا، فهو عنده ايش؟ مرونة. فأنا أجي أقول الآن ما هي البدائل؟ وش هي الاحتمالات اللي بتحصل؟ ففي فرق بين البدائل وبين ايش؟ بين الاحتمالات. أنا الآن مثلا على سبيل المثال قررت أن أدرس في دولة من الدول، أو قررت أدرس تخصص معين، ولا قررت مثلا على سبيل المثال واحد ما هو متزوج قرر أن يخطب من بيت فلان ولا غيره. طيب إذا ما وافقوا إيش الاحتمالات؟ الرفض أو الأشياء اللي بتحصل. ما هي البدائل المتوفرة بعد مثل هذا القرار؟ جيد ولا لا؟ أنا مثلا على سبيل المثال أريد أن أكتب في موضوع معين أؤلف فيه، أو أريد أن أذهب المكتبة أبغى أشتري الكتاب الفلاني في الموضوع الفلاني. دخلت المكتبة وضربت مشوار وجيت عند الموظف وقلت له والله أعطني الكتاب الفلاني، قال لي إيش؟ قال ما هو موجود. طيب
وش البدائل؟ ها؟ وش البدائل؟ ما هي البدائل؟ البدائل اللي لابد انها تكون موجودة عندي قبل ما اروح. خلاص؟ طيب ما هي الاحتمالات ايضا اللي قد تقع في مثل ايش؟ مثل هذه القضية. طيب ولذلك وجود البدائل والاحتمالات مهمة جدا في التفكير، تعلمك المرونة. انك ما انت والله فكرتك جامدة فقط، بل تعلمك ان تكون عندك بدائل. واحد راح خلاص الاخوان قرروا جاء جهاز مثلا جالكسي ولا هواوي ولا ايا كان، الاخوان هنا، الاخوان هنا طلع لهم جهاز سوني ولا جهاز ديل ولا، طيب رحت انا ما حصلت الجهاز، ايش البدائل؟ لابد ان تكون عندي بدائل محتمله وبدائل واحتمالات تقع لمثل هذه القضيه ومثل هذا الامر. هذه هي الاداه الثامنه. ايوه. الحكيم ولا توصل. طيب لكن احيانا ترسل واحد بشغله فما يلقاه لازم يلقاه في القبليه الحين مكانها هي القبليه. وهذه ميزه اللي عنده يسمونها صلاحيات عموما، لكن هذه هي البدائل، حلول مقترحه والاحتمالات ايش؟ تفسيرات. دخلنا اليوم مثلا على سبيل المثال في قاعه التدريب، جيد؟ وما جاء المدرب. اذا في بدائل. طيب ومقابلها ايش؟ احتمالات، ليش ما جاء؟ ما هي سبب عدم قدوم فلان؟ لابد يكون عنده ايش؟ مجموعة احتمالات. وهذا سبحان الله ديننا علمنا نحن زي ما يقولون نبحث عن 70 عذر، فإذا ما وجدنا 70 عذر، يعني لأن المسألة ما هي بس أبيض وأسود. فلان أنا موعده الساعة 5:30، الآن 5:35 ما جاء، مباشرة أنا أقول ايش؟ والله فلان ما يستحي ولا يقدر ولا كذا ولا يحترم مواعيده وش. طيب ممتاز، هذا قد يكون خطأ، لكن السؤال الثاني ايش احتمالات ايش؟ عدم وجوده او عدم وصوله. يمكن لا قدر الله صار عليه حادث، يمكن والله الطريق زحمه، يمكن مرض احد ابنائه، اشياء احتمالات معينه، تفسيرات، علشان انت في الاخير ايش؟ تستطيع انك تتعامل مع ماذا؟ مع الموقف بشكل ماذا؟ بشكل جيد. وكذلك لابد ان يكون عندك بدائل جاهزه لاي قضيه انت تمارس فيها مثل هذا القضيه. طيب ها، تم استدعاؤك من قبل امير المنطقه، ما هي الاحتمالات المتوقعه؟ تكريم. واحد، تكريم. جلدك. ايه؟ الله يكرمك ان شاء الله. استشاره. ها؟ يرقيك في عملك. ها؟ طلب في خدمه اجتماعيه. ها؟ تكليف بعمل. خلوكم ايجابيين يعني، لا دائما. ها؟ عقاب. ها؟ مشاركه المجلس البلدي. ها؟ ايضا. ها؟ استشاره غيرها. ها؟ احتمالات. سمع عنك خبر سار. سؤال، كيف سؤال يعني يسألك سؤال. جميل. ها تفضل. يطلب منك اقتراحات. ها ترى رجعتوا داخل الصندوق، ترى اليوم رجعتوا داخل الصندوق، ما في كذا افكار يعني. ها طيب جزاك الله خير. ها يعطيك هديه. يعطيك هديه. يبغاك تخاوي البلد من البلدان، يعني تسافر معه رفيقا في الدرب مثلا كذا. ممتاز. إذا شوفوا هم دائما يقولون إذا أنت دعيت إلى مكان ولا إلى شيء ولا أنت رايح لمكان مجهول، لكي لا تتفاجأ من أي شيء فضع له إيش؟ احتمالات. أنا الآن مثلا بكرة بروح المطار، خلاص، والخطوط السعودية عندها إيش؟ مفاجآت كبيرة جدا. فإيش الاحتمالات اللي ممكن تصير ولازم إني إيش أسوي؟ أهيئ نفسي لها حتى ما أتفاجأ. الآن بدخل اجتماع، خلاص، والاجتماع هذا في عدد من القضايا وتطرح ومدري، ينبغي ان لا اتي وانا خالي الوفاق. لابد الواحد يجي هو ايش؟ يجهز نفسه. المعلم سيدخل على الطلاب، انت ستذهب الى الجامعه، يعني تدرس في الجامعه، انت ستسافر الى بلد. عموما اشياء كثيره جدا لازم تحط كذا قائمه احتمالات وتحصل، ثم مباشره ما هو التصرف. لان شوفوا يا اخوان، اذا وقع الانسان في ازمه يسمونها ازمه التفكير التازمي، او واحد بعض الاحيان يعني ثقل المصيبه على الانسان ولا يعني فجاء يعني مفاجاه الحدث لك تجعلك ايش؟ ايش يقولون؟ تكلج. ها؟ ما يصير في تكليجه كذا، ما عاد فيه، ما عاد تقدر تفكر. لكن التهيؤ القبلي بإذن الله عز وجل لمثل هذه القضايا يساعد ايش؟ يساعد كثيرا. الراتب لا يكفي جميع المتطلبات. ما هي البدائل؟ شفتوا؟ هناك احتمالات، هنا
بدائل. ايش البدائل؟ ابحث عن عمل طبعا شوفوا انا ما ابغى كذا بديل اتوسد فيه السماء، ابغى محدد. تفضل. يعني جميل، اذا نحدد الاولويات. ازيد ساعات، اخذ بارت تايم. ها، خطة اقتصادية. ابغى خطه اقتصاديه. دخل اضافي. وش في الدخل الاضافي؟ جدولة كتابة التكاليف الشهرية، واعرف وين تروح فلوسي. عمل مسائي. ها، استغناء عن بعض الكماليات. لاحظوا الإخوة الآن يتكلمون كيف أرشد. أنا السؤال إيش؟ ما هي البدائل لزيادة الدخل؟ ها، وظيفة ثانية. ها، أدخل مع شريك. في التجارة. ها، مارس بعض مهارات. ها، بيع ها، جميل. مثل إيش يعني؟ بيع حبحب ولا إيش؟ استثمار إيش يعني؟ افتح بنك يعني. اذا احدد يا اخوان. شوفوا دائما البديل، الهدف، القانون. ترى الكلام العام هذا زي ما يقولون يدخل من هنا ويخرج من هنا، لكن زي ما ذكرنا امس، ذكر الاخ هليل الهشلول، ذكر انه بيصير عنده 100,000 بعد 3 سنوات. ترى ها، ذكروا هذه القضيه. فتحديد القضيه بخطه زمنيه معينه مهم جدا أن يكون عندنا مثل هذه القضايا. طيب، القرارات زي ما ذكرت لكم هي بس أداة من أجل يعني تدريب عليها ونساعد هذه القضية، وسنتدرب عليها إن شاء الله بعد قليل. أنا أريد أن أختم بقضية سأعود للتمرين هذا لأنه مهم جدا. أنا أريد بس فقط أختم بوجهة نظر الآخر. شوفوا يا أخوة، أنت دائما لست لوحدك وأن تتخذ القرار، فينبغي عليك بعد كل السالفة هذه كلها. ترى أكبر خطأ نسويه، أكبر خطأ أنك تسويه في حياتك، أنك تستشير قبل إيش؟ قبل الاستخارة. ها، أيوة، أنك أصلا ما عندك شيء. فأنا بروح لفلان وأقول له يا أخي إيش رأيك؟ إيش أشتري من سيارة؟ قال والله يا أخي اشتري يوكل. طيب، وش اشتري من سيارة؟ قال والله اشتري هايلوكس. وش اشتري من سيارة؟ قال والله إذا حصلت تريلا ولا شيء ولا. هذا يقول وهذا يقول، يعني ما عندي شيء. فأكبر خطأ يرتكبونه الناس أيها الإخوة هو أنك تشاور قبل إيش؟ قبل أن يكون عندك أنت أيضا إيش؟ تصور واضح عن القرار الذي أنت تريد أن تصل له. لكن صدقني الآن إذا وصلت إلى مرحلة أني خلاص، طيب ليش ما أسمع وجهة نظر الآخرين؟ أقل ما فيها قد تأخذ وجهة نظر الآخرين ولا تقبلها، قد تصل بها فقط إلى مسألة إيش؟ إلى مسألة أني أستفيد كيف الناس يفكروا، أو كيف سيتقبلوا القرار، أو زي ما قلت أنت من الاحتمالات أن قد يعارضني فلان من الناس حول هذه القضية، فأنا أسمع منه إيش بيصير. لا تأخذ وجهات نظر الآخرين إلا وين؟ إلا رقم 10. بعد أن تدرس الإيجابي والسلبي وتعتبر جميع العوامل وتنظر للنتائج وكل اللفة هذه كلها، في الأخير لمن حولي حق علي أني أسمع رأيه. مثلا إذا كان قرار مصيري بالذات أو شيء أو غير ذلك، فينبغي أن تسمع وجهات نظر ماذا؟ أن تسمع وجهات نظر الآخرين. هذا باختصار هي 10 أدوات أيها الإخوة من أدوات التفكير أو من أدوات توسيع مدارك التفكير. طيب، يعني خليني بس أضرب لكم مثال بقضية. زميلان اختلفا في قضية: هل مواصلة الدراسة ونزول السوق للعمل أفضل؟ هل أن الواحد لو انتهى من البكالوريوس أنه ينزل يأخذ خبرة، ولا يروح يدرس يكمل ماجستير ودكتوراه بعدين يرجع سوق العمل؟ هذه إيش؟ قضيتين مختلفة. لازم أنه يدرس طبعا إيجابياته وسلبياته، لكن لو قلنا نسمع وجهات نظر الآخرين، ها إيش رأيكم؟ تفضل. تختلف من شخص لشخص. لكن أنت الآن الثنتين قدامك إيش بتختار؟ لا مانع من الجمع بينهم. لا، المادي ولا دي؟ على حسب ظروف المادية. أنت ما أتكلم عن واحد ثاني. سوق العمل. سوق العمل. تعال، ها تعال صلح الاتجاه المعاكس، لكن ليس بس فيصل القاسم. ها طيب الأخوان، هذا عنده وجهة نظر أن ينزل سوق العمل، وأخونا اسمه الكريم أسامة الدرسي، والنعم اسمه الكريم والنعم، والله بعدين يقولون ان اسمي زي اسمك باتا يعني. طيب
الأخ سالم يقول الأخ سالم يقول أنه لازم أنه يواصل، والأخ أسامة يقول أنه إيش؟ أنه لازم ينزل سوق العمل. خلينا نسمع وجهة نظر الأخ ووجهة نظر الأخ. تفضل يا عطوم مالك. أرى أن المواصلة بتتيح لي فرصة عمل أفضل من النزول بالبكالوريوس والعمل. ممتاز، هذه وجهة نظر. إيش رأيك أنت يا شيخ أسامة؟ ياخذ خبرة أول في سوق العمل ويشوف إيش المجال المناسب ويبدأ ياخذ فيه ماجستير. طيب ها ايش رايك؟ رد عليه ايش؟ يبدأ في سوق العمل وياخذ خبرة ويشوف إيش المجال المناسب له والفراغ اللي موجود في سوق العمل وبناء عليه يبدأ في الماجستير. جميل. ها أشوف أنها فرص، يعني أنا خلصت البكالوريوس جاني قبول في الماجستير، أرى إني أواصل على طول. ممتاز. إيه ما أروح أبحث بعدين ما أدري أنا أقبل أو لا. ممتاز. ها ايش رايك يا شيخ؟ طبعا الفرص ما هي متاحة للجميع، في بعضهم ما حصل فرصة. يعني إذا حصل فرصة دراسة يروح. نعم. يعني أنت توافقه؟ بناء على الفرص. لا أنا قلت لك لا مانع من الجمع بين أنت قلت اختار. إيه لكن الآن لو إن عنده فرصة إذا ما عند إنما إنه يروح يدرس أو ما تتوفر له هذه القضية، تقول والله خلاص تنازل عن سوق العمل وروح؟ إيه ولا لا؟ أعد يا شيخ معلش. يعني الآن عندي فرصة، أنت على كلامك عندي فرصة مفتوحة قدامي، إذا ما رحت بتروح علي، وعندي سوق عمل. سوق العمل أولى. سوق العمل أولى. طيب ها نقدر نقول لا. ايش رايك؟ أنا أتكلم عن شخص. يعني ممكن الواحد إنه يخلص البكالوريوس ولا عنده قدرة إنه يدرس. جميل. أو يحتاج مدخول مالي. جميل. لمساعدة الأسرة وغيرها. جميل. ممكن إنه يدخل في سوق العمل. جميل. ويبحث عن الوظيفة والدخل. أنا لاحظ إنه ما شاء الله هذا يميل لهذا وهذا يميل لهذا، كل منهم يبدأ يقرب للثاني. لا أنا أتكلم عن نفسي يعني. أنا بواصل. جميل. جزا الله يجزاكم خير، شاكر ومقدر، بيض الله وجهكم. شكرا يا سالم وشكرا يا أخ أسامة. طيب شوفوا يا أخوان، في وجهات نظر الآخرين من أهم القضايا أنك ما تناقشها. اسمع وجهات نظر الآخرين خلاص، اسمع فقط، ثم بعد ذلك أنت عندك فعلا قناعة كبيرة بمثل هذه القضية. ولذلك يعني أكبر دليل على ذلك ما فعله الأنبياء عليهم صلوات الله وسلامه، يعني رباهم الله عز وجل وهيئهم للدعوة وللرسالة وغير ذلك وكذا بهذه القضية، ثم إيش؟ ثم لما نزل الأنبياء للدعوة سمعوا من الكلام والقضايا والأمور، لكن بقيت عندهم قناعات لأنهم يرونهم على حق. وكذلك الناس، يعني مثلا والله الطبيب، الدكتور، المهندس، الأشياء درس، تعلم أشياء، بنى أشياء، صارت عنده فعلا تصور واضح كبير جدا، فعليه فعلا أن يواصل لمثل هذه القضية. بهذا الشكل يا مشايخ، بهذا الشكل نكون الحمد لله مرينا على العشر كاملة. الآن فيما بقي من الوقت إن شاء الله بإذن الله عز وجل سنحاول أن نطبق تطبيقات على هذه القضايا وعلى هذه الأمور. أنا وعدتكم أمس جزاكم الله خير بالشريحة الذهبية. هذه الشريحة الذهبية اللي هي تأمل وقارن الإيجابي والسلبي، اعتبر جميع العوامل أو انظر لزوايا متعددة في مثل هذه القضية، استحضر النتائج القريبة والبعيدة، حدد الأولويات، ضع البدائل والاحتمالات، استمع لوجهات نظر الآخرين. 6 نقاط فقط. أنت هذه الشريحة هي الشريحة الذهبية واللي سنطبق عليها إن شاء الله بإذن الله عز وجل. ثم بعد ذلك إيش؟ قرر أو نفذ، قرر أو نفذ. خلاص؟ طبعا لاحظوا يا أخوة، أنت الآن أحيانا قد تضع قرار، لكن هذا القرار متى يكون قرار ناجح؟ إذا وضعت له خطة ونفذته بشكل إيش؟ بشكل كبير جدا. هذا باختصار دورة أو مهارة ما يسمى مهارة توسيع المدارك. سعود الآن جزاكم الله خير. طيب سعود طيب في شيء تقنية جديدة اسمها تصوير، في تقنية يعني بدل الكتابة. جميل. 5 4 كيف؟ ايوه بنرجع لها، نرجع نطبق. بس احنا وقفنا عند مهارة رقم 6 اللي هي التخطيط. طيب انا ارجع بس يا اخوان معليش سامحوني، اللي ما كتب يكتب من اللي بجانبه. طيب اريدكم الان جزاكم الله خير ان تساعدون اخونا الشاب هذا الفاضل الكريم. خلاص هذا التمرين الاول. الان نريد نسمع منكم جزاكم الله خير معي يا مشايخ. الان شاب وحيد امه وجد فرصة عمل بعد بحث
طويل وشاق وكانت فرصة، لكنها فين؟ في الدمام، ووالدته ترفض تركبها. ايش يسوي؟ خلاص؟ الآن نبغى نطبق عليها المهارات اللي تعلمناها، الإيجابيات والسلبيات واعتبار جميع العوامل، ثم النظر للنتائج القريبة والنتائج المتوسطة، خلاص؟ ثم النتائج الفورية، ثم البدائل والاحتمالات، ثم وجهات نظر الآخرين. طيب كل مجموعة لوحدها. الآن نريد نساعد أخونا، لنفترض اسمه يعني اسمه سالم، ها؟ سالم حصل فرصة عمل، وفرصة العمل هذه فرصة عمل ترى اسمي سالم يا شيخ، ها؟ فرصة عمل في الدمام، وكانت هذه الفرصة فرصة يعني ما تعوض، بس أمه رفضت تروح، هو وحيدها ما عنده أمه إلا هي، يعني إلا هو يعني، وهو كذلك يعني، وهو حريص على بر أمه. طيب الآن الأخ سالم يبغى يفكر ويبغاكم تساعدونه على مثل هذه القضية. إيش إيجابيات الذهاب؟ إيش سلبياته؟ إيجابيات البقاء وسلبياته؟ إيش العوامل التي لازم يعتبرها؟ إيش النتائج الفورية القريبة المتوسطة؟ أنا في الأخير سآخذ منكم إيش؟ قرار. بعد 5 دقائق سآخذ من كل مجموعة قرار. يلا بسم الله، توكلوا على الله. كيف؟ لا هي المجموعة كاملة، المجموعة يا اخوان، المجموعة ليس فردي، المجموعة تتناقش في 5 دقائق. طيب انت ممكن يعني يصير النقاش جماعي يا اخوان، ها؟ يا علي يا اخوان، ايه الان قد ممكن تاخذون قرار في الاول، تقولون قرار انه يروح. طيب ايش ايجابياته وايش سلبياته؟ لا القرار انه يجلس. خلاص؟ لا خذوا قرار واحد، هو اما يروح ولا يجلس، او عندكم فكره ثانيه ثم ادرسوها. تقولون والله احنا راينا له كذا. طيب هل كلامنا هذا صحيح ولا مو صحيح؟ خلاص؟ يا شباب خذوا قرار اول شيء، يروح ولا يجلس ولا في شيء ثالث، ثم بعد ذلك ادرسوا ايش سلبيات الذهاب وايش سلبيات الاياب. واضحه الفكره؟ شكل المشايخ اليوم توهم جايين، ما هم داخلين معنا في الفورم. امس تروا من بعد العصر الى ايش احنا جالسين، لكن عموما في ورقه هنا. تفضل يا شيخ. هذه نفس اللي احنا جالسين نشتغل عليه. على الملخص هنا. ايوه نعم. طيب خذوا قرار. ايش القرار؟ يروح ولا يجلس؟ معلش هو انتم في بالكم يروح ولا يجلس؟ يعني يجلس. خلاص الان يجلس. طيب ايش ايجابيات؟ السلبيات هو هم رافض تروح. هو يقول بروح يقول لا ما يروح. اي بس انا بروح ما عندهم وحيد كيف؟ انا اقول انه يروح. الان ايش يروح ولا ما يروح؟ اتفقوا انتم اتفقوا. هم ما تقول اروح لكن مرة من المرات طرحت هذه الفكرة على الناس، قال واحد يجرب ثم يروح. طيب عام مشاهد يروح ولا يجلس؟ يروح ولا يجلس؟ لا انتم الان القرار الاول اللي انتم جالسين تركزون عليه يروح ولا يجلس؟ لازم في المجموعة يروح، لازم اغلبية يروح. طيب معلش يا سالم طوعوا ها؟ يروح. طيب ندرس ايجابيات سلبيات ايش النتائج اللي بتصير في هذا القضية، ها؟ والله اختلف. لازم تقررون، لابد تقررون. لكن انت الان ايش تدرس؟ ايجابيات ايش؟ الروح. لا هي هذه فكرة ممكن نطبقها ايه، لكن احنا الان اللي يهمنا الان احنا نقول خلينا نقول لا والله ما يجلس. ايش
الايجابيات وايش السلبيات؟ ايش النتائج الضريبه الفوريه؟ ايش البدائل المحتمله بشكل سريع؟ سم يلا ها بشروا يلا ما شاء الله. أنا سمعت شيء هنا حلو عجبني، كنت اللي هو إيش؟ توكل الله صدق يمكن توافق. ولذلك شوف أنا أقول لك بعض الناس يوم قلنا ولد متوظف، طيب الولد يمكن عمره 20 سنة وأمه فأنا قلت لا تدخلون داخل الصندوق. يلا يا مشايخ الوقت يا اخوان، دقيقة بس ما اجيك يا اخي. الوقت يا مشايخ، الوقت بارك الله فيكم. هيا التايم وقتنا. كم تدفعون؟ انتم ايش قراركم اولا؟ لا هو شوف احسن شيء انك تكون اذا جالس عندك زي كذا صح؟ انك تكون والله الاصل في وجهه نظري انه يجلس يدرسها بسرعه، لكنك تجلس تقول الحين هذه بنطبقها بعد شوي اللي هي هذه. لا شوفوا هذه بوزع عليكم في اخر الدوره، انه لو عندي قرارين غير كذا اني لازم اصلح بينها، بس لازم ارقمها واصلح لها ارقام ومدري ايش وكذا قصه. انا والله قراري انه يروح وما ازوجها توكل على الله يا شيخ. تروا يعني من جمال التفكير احيانا التفكير خارج الصندوق انها ام وحيده معه ما هي كبيره عجوز يعني وهو باقي شاب في اول حياته. كم يلا ها ايوه نفسه يعني ايوه هو المجتمع ايش يقول عنه يكتبها بسرعه ضروري. ابشروا ايش القرار؟ وصلتم مره ترى الام كذا يزوجها يا اخي توكل على الله احسن. طيب يا مشايخ يلا يا اخوان الله يبارك فيكم. ترى الاربع دقائق هذه اضافيه ليست اضافيه لكم، اضافيه لنا علشان نسمع منكم، فاعطونا بسرعه. ها ايش النتائج خلاص صاير قدام العوامل قبل انت اللي تفكر فيها قبل. ايه يعني مثلا من العوامل اللي لازم اعتبرها صحه الوالد، وجود أقارب لها أخو عم خال مدري ايش كذا، يعني هذه من العوامل تختلف عند تختلف. إلا بس اليوم حتى ولدي فكر فيها إذا قدرت ترسلها لنا. طيب يا مشايخ نقف هنا لو سمحتوا عشان الوقت، بس لو عشان الوقت قراركم هو ماذا؟ قراركم انه يسافر، قراركم يبقى، قراركم يسافر، قراركم يسافر، غير قراركم
القرار هنا لا كيف؟ هنا يسافر وهنا يبقى. قراركم يبقى، هنا سافر هنا سافر. طيب فيه زي ما يقولون يعني ميزة كبيرة جدا. ليش؟ لقضية السفر. طيب خلوني بس كده اعطوني دقيقة لو سمحتوا مشايخ. خلاص توقف النقاش يا شباب. نريد الآن نسمع. اعطوني العوامل حقتكم بس لو سمحتوا. انتم قلتوا يسافر صح؟ طيب اعطونا العوامل. ها ترى والله بهدلونا بالمايكات هذه، الله يعيننا على التصوير. هذه لا تمسحها يعني. طيب تفضل. لا العوامل اعتبار جميع العوامل. اعطني العوامل اللي اعتبرتوها. قلتوا انتم انه لازم ايش؟ لازم التأمين الوظيفي، تغيير المجتمع، ايوه مناسبة البيئة الجديدة له. جميل. عواملكم انتم العوامل فقط. اعتبار جميع العوامل. ايوه خاصه به، خاصه بامور، خاصه بالمجتمع. طيب جميل. خلافات أسرية. ها كم عمر الأم؟ خلاص مثلا ايش ثاني خلافات أسرية؟ غضب الأم مثلا، القريبين. طيب اعطوني عوامل يا اخوان، عوامل اعتبرتوها في القرار بسرعة كذا بس بصوت مرتفع لو سمحت. قرار باقي معنا دقيقة ونص. عوامل بسرعة يا شيخ. فرصة وظيفية بعد تعب ومشقة. طيب ايوه. بده يكون علاقات ويتزوج. طيب الصرف على أمه. جميل. بالنسبة للأمة أنها تركها لوحدها، ردة فعلها سواء إن بقي أو ذهب. بالنسبة للمجتمع، نظرة المجتمع يا اخوان اتجاهها. العوامل اللي لازم اعتبرها انا وانا اتخذ القرار. خلاص واحد، ابى اعطيكم شيء كذا بسريع. واحد، كم راتب الوظيفة؟ هذا عامل. انا جالس اقرر الان اروح ولا ما اروح. طيب ايش العوامل اللي اعتبرها؟ كم راتب الوظيفة؟ خلاص. صحة الوالدة هل هي مريضة صحيحة كذا؟ هذا لها علاقة بايش؟ بالوالدة مثلا. هل يوجد للوالدة أقارب، أخوان، أخوات ممكن تجلس معهم لو أنا رحت وتركتها مثلا على سبيل المثال؟ هل ممكن عمر الأم صغير ممكن نزوجها ولا ندبر لها عريس يمين يسار مثلا؟ عمر الأم مهم في مثل هذه العوامل. طيب أيضا نظرة المجتمع لي في مثل هذه القضية واتخاذ مثل هذا القرار. هذه العوامل اللي لازم اعتبرها في مثل قضية اتخاذ قرار اني بروح يعني ايش اتوظف او لا. طيب النتائج القريبة والبعيدة والمتوسطة. اعطونا النتائج هنا بس بسرعة يا اخي. اعطي المالك اسمع. نتائج تفضل. انتوا ايش يروح؟ ها؟ لا يبقى. اعطنا النتائج. الفورية عدم توفر المال. طيب ممتاز. والقريبة برة بالوالدة. ايوه. اسعادها ويرضاها. والمتوسطة البحث عن وظيفة. والبعيدة الحصول على وظيفة بجوار الوالد. جميل جميل. ها نتائجكم تفضل. عطنا تفضل. الانتقال للوظيفة، ترك والدتي، تكاليف جديدة للسكن. هذه كلها قريبة ولا بعيدة ولا؟ إيه عندنا قريبة ومتوسطة وبعيدة. طيب أنا جيد جميل. ها معاناة في التكييف مع العمل. جميل صح. لا ترى الدمام طيبين. ذاك الله. اعطونا النتائج. اعطونا النتائج قريبه متوسطه بعيده بس بسرعه كذا. الفوريه حاجه جلسه نفسها وتكاليف سفر. ايوه. قصيره المدى تامين نفسه وتامين مصدر دخل. جميل. المتوسطه يبدا التفكير في انشاء اسره. ممتاز. المدى يكون عمر فعال واسره فعاله. ممتاز جدا. ها نتائجكم. اعطونا البدائل والاحتمالات. البدائل والاحتمالات. ها البدائل والاحتمالات. النتائج الفورية الذهاب إلى الدمام. طيب ممتاز. قريبة المدى الحصول على دخل. يلا ممتاز. بعيدة المدى الانتقال إلى عودة. أيوة. أي العودة يعني يستقر مع الوالد. ممتاز. يعني يفصل. لا ما يفصل. طيب البدائل والاحتمالات. البدائل في شيء؟ ها
ما كتبتوا فيها شيء، ما وصلتوا. طيب ما في مشكله. احد كتب في البدائل والاحتمالات يا اخوه؟ بدائل والاحتمالات. بدائل البحث عن فرصة عمل في السوق. ايوه. الاحتمالات لا يستطيع شراء سيارة، تراكم الديون، دخول السجن. لا قدر الله. نعم. يبتعد عنها. ممتاز. انتم قراركم انه يبقى ولا يروح؟ يبقى. اعطونا البدائل والاحتمالات. البدائل يعني غير ما ذكر البحث عن انتداب للعمل اذا كان عمل حكومي مثلا في منطقه يعني عسير مقارنه بالمنطقه الشرقيه. النقل مع شخص اخر خصوصا اذا كانت ظروفه تستدعي بقاء مع والدته وقد يجد يعني شخص يريد المنطقه وهو يذهب لها. احتمالات؟ احتمالات ان والدته يعني تذهب معه، والدته تتزوج. يعني طيب جزاكم الله خير، اشكركم، كتب الله لكم الاجر. طيب هذا التمرين الاول، ناخذ تمرين ثاني جزاكم الله خير، او سناخذ كذا شكل جديد من التمارين، يعني سناخذ قضيه ونبغاك تركزون عليها بشكل كبير جدا. من القضايا الموجوده الان، ايش القضيه اللي تحسون انها نحتاج ان نناقشها بسرعه؟ يعني من الاشياء هذه ما هي بواضحه، وجهه نظر الاخرين ما حد وصل لها، صح؟ احد كتب في وجهه نظر الاخرين؟ من اللي كتب يرفع المجموعه البث هذه. طيب نسمع. ما شاء الله عليك. كوافير. وجهة النظر عاق أمه. لا إله إلا الله. الأم شديدة. طيب. في شيء ثاني غيرها؟ بس انتهينا. طيب. طيب عندك قرار وهو كيف تختار مدرسة لابنك أو أن تم ترقيتك إلى خارج أبها. خلاص المجموعة اللي هنا هذولا كيف تختار مدرسة لابنك. عندك مدرسة لابنك، ايش الإيجابيات والسلبيات لقضية الاختيار. والأخوان هنا جتك ترقية إلى خارج أبها، ماذا ستصنع؟ كيف ستتعامل مع هذه القضية بشكل ايش؟ بشكل واضح. 5 دقائق أو 7 دقائق يلا يا إخوة، نفس الفكرة نمر على الإيجابيات والسلبيات، نمر على كذا بهذا الشكل. يلا توكل على الله يا إخوان. 5 دقائق. أنا أفضل يا شيخ بس أنا وأنت الشيخ هل ناخذ مثلا ايوه ممتاز. هذا العام الاول كم؟ فوائد. خلاص؟ هذا لازم اعتبره. 2 ايش؟ ها؟ وجود نقل بعد فترة. خلاص؟ جميل. 3 ترقيات. خلاص؟ هذه كلها ترى في نفسه. خلاص؟ هنا ايش؟ مثلا الوالدة. خلاص؟ مثلا وجود أخ شقيق، الوالدة ممكن تجلس عنده مثلا. خلاص؟ ثم أنا أجي بعدين يوم أختار مثلا 10 عوامل، ها؟ أجمع ذلك أختار الأولويات منه، فأقول أهم شيء عندي إذا الراتب ما هو مثلا 10,000 ريال فمر. خلاص. تقول يلا ما عاد تسوي شيء، لكن كنا تقول مثلا انا ساختار بيت فلان الوالد سيرفض، كيف انا اقنع الوالد؟ يعني هذه قصه ثانيه غير القصه الاولى، فهمت يا شيخ؟ يعني هي قضيه ثانيه، القضيه الثانيه الزواج. شوف يا شيخ، انا هي من اعتبار العوامل السؤال عن البيت. انا وانا اجي ابحث عن الزوجيه انا وانا قدام اصلا ما هو هنا. العوامل اللي هو بيطلع لك هنا، اذا طلع شيء اسمعني، شوف احنا نمشي على الطبيعي، اذا طلع شيء شاذ عن هذاك الوقت له حاله، لان الاصل الامور تمشي بشكل ايش؟ بشكل طبيعي 100%. خلاص؟ وغالبا المفاجآت تكون شيء بسيط مو بشيء كبير. واضح يا شيخ؟ جزاكم الله خير.
الدعوة إلى الله. ها؟ يعني ما في تسليم، ما في تسليم، باقي ربع، هي باقي لنا 10 دقائق. صح؟ طيب يمديك 6:30 ولا ما ما يمدي صح؟ ها يا اخوان، اي سؤال اي استفسار جاهزين؟ اي سؤال اي استفسار جاهز؟ لو سمحت. هنا. نعم. بالله عنك شيء. اول شيء الاعتبارات بعدين السلبيات والايجابيات. امس قلتها انا واعيد هذه، في ناس يبدون بالاعتبارات يحبون انهم ايش يسوون؟ يفكرون بطريقه واحده، يكتب جميع الاعتبارات، ثم يقول ايش الايجابي وايش السلبي من الاعتبارات. خلاص؟ كذا، لكنها انا لا افضل هذه الطريقه، لان في بعض الاعتبارات ليس ايجابي وليس سلبي. قرار، يعني زي مثلا قرار قبل قليل كم راتب؟ ايجابي ولا سلبي؟ صرت كيف ايجابي؟ لا ايجابي ولا سلبي. يقولوا ايجابي ولا سلبي؟ كم راتب؟ مثلا يعني يعني اهم اعتبار مثلا في هذه القضيه مثلا الترقيه خارج جبهه، خلاص؟ يعني هل انا املك بيت هنا ولا ما املك؟ اذا املك بيت هنا وانا بروح استاجر وكذا بهذا الشكل. طيب الاعتبار الثاني، كم الفرق في الراتب بين هذا وايش؟ الترقيه. يعني مثلا قرب مكان الترقيه من ابل، لو قلنا خارج جبهه، خارج جبهه تكون في المرح، في الحائط، في الدرب، لكن ممكن تكون لا والله في تبوك. جيد. من الاعتبارات ايضا مدارس الابناء، ذكروها. يمكن عندك واحد معلش ابتدائي ومتوسط ثانوي ممكن يروح، لكن واحد عندك في الجامعه مثلا. جيد. اعتبار اخر، زوجتك تعمل، خلاص؟ وظيفه الزوجه، يعني هذه اعتبارات كلها. بقي دقيقة نص، يعني دقيقتين إلا. هذا ايش هذه؟ لا ايش اللي طيب اعطوني الاعتبارات اللي اسمع يا حبيبي. ايضا ها يعني ما يهمكم تكون قريبه من البيت ولا بعيده؟ قرب المكان مثلا عشان انا اقصد انه من الاعتبارات لازم نعتبرها. وجود وسائل النقل كتبتوها ايضا. لا يعني من القضايا اللي بعتبرها انا مثلا ما اقدر اطلع من عملي ابدا. لازم انت الان انا اخترت المدرسه الفلانيه، ايش النتيجه الفعليه؟ ايوه وجود مثلا اخواننا في مدرسه عدم وجودهم مثلا على سبيل المثال، خلاص وجود معلمين متميزين، ما ذكرتوها هذه، وجود معلم بعض الناس يعني انا اذكر عندنا مثلا في الدمام بعض المدارس يعني يبحثون عن المعلم بالاسم، خاصه اذا كان المراحل الاوليه، والله في المعلم الفلاني، اصلا المدرسه كلها ما تسوى بس الفصل هذا متميز ما فيه معلم فلاني. جميل جميل جدا. طيب يا مشايخ
طيب لو سمحتوا، جزاكم الله خير، جزاكم الله خير. طيب أشكركم. طيب سنتكلم. طيب ممتاز. طيب لو سمحتوا الجميع يقف، يلا جزاكم الله خير. يلا بسم الله. يلا الدائرة اللي الأمس، يلا بارك الله فيكم، دائرة الأمس. يلا بسم الله ما شاء الله. طيب بسم الله. بسأل سؤال يا اخوان. يعني الآن الإخوة يسألون عن قضية هامة جدا، وهي قضية الفرق بين العوامل والنتائج. من يقدر يفرق لي بينها؟ العوامل والنتائج. العوامل والنتائج، من يقدر يفرق بينها؟ يلا تفضل يا يحيى. بالنسبة للعوامل تساعدك على اختيار القرار. ممتاز. لكن النتائج هي اللي تجي بعد القرار، بعد اتخاذ القرار. هذا واحد. ممتاز. إضافة أخرى الفرق بين العوامل والنتائج، تفضل يا مبدر. النتائج ما تحصل عليها بعد تفكيرك. ممتاز. وهل هي كانت مساعدة لك في تفكيرك ولا كانت أكثر؟ العوامل هي نفس ما ذكرت، هي اللي تساعدك على اختيار القرار. جميل. طيب ها تفريق آخر. تفضل يا نايف. النتائج تستطيع تحكم بها على صحة القرار أو عدمه، أو على جميل المواصلة أو هذا ايش؟ نتائج. طيب والعوامل تغير العوامل هي المعيار. جميل. طيب ها تفريق آخر. يلا. هي ما هي فورية، هي إما فورية وقريبة ومتوسطة وبعيدة. العوامل تساعدك على تحقيق النتيجة. تساعدك على تحقيق النتائج. أحسنت. ها. يا قضاء. جميل. طيب. ها. في شيء آخر؟ طيب نرجع لها إن شاء الله. إلا إذا ما اتضح، إذا اتضحت عند اللي يسأل يقول لي اتضحت. طيب أبشر. طيب يا اخوان جزاكم الله خير. امس حنا مررنا بعدد من اليوم اخذنا 10 عوامل، ولذلك الفوائد الان حضر في بالك فائده تفيد بها اللي امامك، او مقترح او فكره او شيء او غير ذلك بشكل سريع. اذا مسكت الكوره تقول الفكره بسرعه، ثم ايش؟ اتمنى انك تركز حتى لمن تريد ان تعطيه. يعني ما هو زي بعض الشباب كذا يرمي ولا والله يعطيها اللمبه زي امس. يعني جزاكم الله خير. خلاص؟ فأتمنى بس كذا نركز علشان يعني الفوائد تكون فوائد ايش؟ فوائد جميلة. سالم سميه اغتنام الفرص. فائدة وارمي الكرة للجهة هذه. بحث عن بدائل. لا تستشير حتى يكون لديك رأي. لا تستشير حتى يكون لديك رأي. جميلة، فائدة رائعة. بس يعني ترى الشباب طولهم 160 180، يعني راعي ذلك. ها؟ إعمال العقل في المعلوم للوصول إلى المجهول. أحسنت. تعريف التفكير هذا. قل فائدة وارمها. البدائل. ها الكرة اليوم. تفضل. تحرص على تدوين أفكارك. ممتاز. ها والله اليوم شكلكم تعبانين مرة. الكرة يا الله تصل. الخروج من الصندوق. خروج من الصندوق. اختيار الهدف. أنواع التفكير. جميل جدا. ها والله إنكم ما شاء الله عليكم مبدعين. تفضل. ها قل لي يا شيخ أي شيء. البدائل والاحتمالات. النتائج تأتي بعد الاحتمالات. النتائج تأتي بعد الاحتمالات. التخطيط والتنظيم والتنسيق. ما شاء الله. استشارة الآخرين. طيب نايف. فكر ثم قرر. أشكركم أيها المبدعون. تفضلوا استريحوا. أنا كفيني أشوفكم أنتم. جزاكم الله خير. طيب يا أخوة جزاكم الله خير، لا تتصورون أن القضية أنها يعني الحين ما شاء الله الآن وصلنا إلى درجة عالية جدا حتى من طريقة التفكير.
أنا الآن فيما بقي من الوقت سأعطيكم شيء يساعد على التفكير بشكل كبير جدا، وهو ما يسمونه بقضية التركيز. كيف أتعلم أركز حتى أستطيع أنني إيش؟ أطلع الفوائد بشكل ماذا؟ بشكل كبير جدا. يقولون بوابة التفكير هي إيش؟ هي التركيز. في تمارين كثيرة جدا للتركيز، تمارين كثيرة جدا، بعضها يعني بنسوي الآن هنا إن شاء الله بإذن الله عز وجل. تذكرون أول ما جيت هنا سألتكم تعرفون تعدون؟ قلتوا لي والله نعرف نعد. اللي يقول أنا أعرف أعد من 1 إلى 100 ومن 100 إلى 1 يجيهم. أبغى 2 3 خلاص 2 1 أيوه 3 تعال. طيب الإخوان يعرفون يعدون. إذا طلع واحد ما يعرف يعد إيش نسوي فيه؟ حرج عليه. لا يعشينا ولا يغدينا ولا طيب هذا التمرين يا اخوان والله ويا مصعب يذكره. هذا التمرين من اجمل التمارين في قضيه تعليم التركيز. ما يحتاج انك فيه تمارين، يعني فيه كتب كثيره جدا تتكلم عن التركيز، لكن التمرين هذا رايت انه من اجمل التمارين في قضيه التركيز. سووا مع اولادك في السياره يريحونك، ما في كل شيء بابا ضربني، بابا شد شعري، بابا. اذا ركبوا معك سياره قول يلا يا شباب عندي لعبه حلوه نلعبها، وهي عباره عن تمرين بسيط جدا، وهي قضيه يعني ترى بوابه التركيز، يعني التركيز هو بوابه التفكير الكبيره. طيب تعرف تعد؟ مره ما في تراجع. طيب انتم شهود. طيب تفضل. ابغاك تعد لي من 100 إلى 1 بدون ما تقول اي ولا شيء. يلا بسرعه وانت باغي 120 بس اهم شيء ما يرقصك ساهل. يلا بسرعه. 100 99 98 97 96 95 94 93 93 92 91. ما قد وصلنا باقي يا شيخ. طيب يعني نخليه ولا نجلس؟ ايش رايك؟ يستمر. بسرعه بسرعه. ايوه 100 لا 100 99 98 97 96 95 94 93 92 91 90 الله يسكتك. يواصل ولا يجلس؟ يواصل يلا. 199 98 ايوه 199 98 97 96 95 94 93 92 91 90. مصعب استعد. 199 98 97 96 95 94 93 92 91 90 89. طيب هذه المرحلة الأولى وهي أسهل مرحلة. المرحلة القادمة مرحبا ألف وش عندك إيش طيب المرحلة الثانية أبغاك تقول عدد وتترك عدد، تقول عدد تترك عدد، تقول عدد تترك عدد. يلا بسم الله. يعرفون يعدون بس شوف ما في ولا إي ولا شيء. إذا وقفت قلت ارجع من فوق بسرعة. بسم الله. لا بكرة بسرعة الزوجية. 198 96 94 90. واضح ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اعطي اللي بجنبك الله يجزاك. 99 97 95. هذا 3 أعداد. انت ابغى عددين انت مستعجل ما شاء الله. اعطنا عددين بس يا شيخ. 99 97. لا 99 طيب يلا صح. 99 97 95 94. لا طيب ممتاز. اعطي اللي بجنبك يلا يا شيخ. من 100 199 199 198 97 94 الله يعين. 100 98 96 94 92 90 81 86. طيب شوفوا يا اخوان جزاكم الله خير. شوفوا الاولى انا اقول هذا التمرين ترى والله من اخطر التمارين. مارسه شهرا وانت رايح الدوام بعد ما تقول اذكار الصباح والمساء ابدا به يا اخي. سيعلمك التركيز بشكل عالي جدا. الحين تعودنا نحن 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. يا اخي انت الان زي ما ذكرت لكم تمارين تعكس قضيه النظر لاي قضيه من القضايا. امس كذا كتبنا الاسم باليسار صح؟ الان يقول لو جاء واحد قال مثلا 198 96 94 92 90 88 86 وهكذا بهذا الشكل بهذه السرعه يتعلم قضيه ماذا؟ قضيه التركيز. الامر اللي اكبر من ذلك نبغى الان 3 أرقام. يعني 100 97 95 93 90 87 وهكذا. يلا بس ما تقول يلا. بسم الله. 100 97 93 90. لا اله الا الله. نعم لا كيف
97 93 94 94 قاعد 100 97 94 90 90 91 طيب واضحة الفكرة الآن يا مشايخ؟ ثم بعد ذلك 4 أعداد، ثم بعد ذلك 5 أعداد. لو وصلت ل5 أعداد أنا أضمن إن شاء الله بإذن الله عز وجل ممارسة هذا التمرين أسبوع أسبوعين متتالية يوميا حتى مع الأبناء، يعني فعلا يساعدك على هذه القضية. طيب عندك محاولة، يلا تفضل. 197 95 97 و95 كم بينها رقم؟ طيب جزاك الله خير، استريح. 197 95 91 شوفوا يا اخوان، ارجوكم ما تيأسون، ارجوكم رجاء. التمرين على سهولته ولطافته يحتاج الى نوع من ايش؟ من التركيز. تفضل. 197 95 91 خلاص. الله يجزاكم خير. طيب سأعطيكم تمرين آخر. لا تفضل. شكرا لكم. لا، القصد انك تبدا من شيء عشان تقعد تواصل معه تركز فيه. طبعا يعني التمرين هذا ذكره احد المشايخ في كتاب له، وزي ما قلت لكم تمارين التفكير كثيره جدا، تحط قدامك ساعه وتقعد تطالع وما ادري ايش ما تفكر، لكنني وجدت ان هذا من افضل يعني من افضل القضايا التي تساعد على التركيز. في شيء ثاني ومجرب ايضا، خلاص، وسهل. وطبعا هذا تذكرون تمرين الامس، هذا له علاقه ايضا بقضيه تنشيط الجزء الايمن من الدماغ والجزء الايسر من الدماغ. تعرفون كلمه او حرف اف بالانجليزي او 8 رقم 8، تاخذ لك ورقه E4 خلاص، وبهذا الشكل تسوي ايش؟ هذا التمرين يسمونه تمرين تنشيط جزئي الدماغ. ثم اذا انتهيت في الاخير ابدا وارجع تسوي ايش؟ نقطه داخل كل ايش؟ كل مكان، كانك تقول نقطه موجوده في جزء الدماغ الايمن والايسر. طبعا من الاشياء اللي انا اسويها دائما كنت مع الطلاب اذا جينا في الحصه نسميه تمرين ايش؟ تمرين الدماغ، تسخين الدماغ كذا بس. يسوون كذا الطلاب لمده نصف دقيقه بهذا الشكل، خلاص، ثم بعد ذلك يعكسون هذه القضيه. لانهم يقولون جيب لك ورقه اذا بتبدا تفكر عندك عصف ذهني لاي قضيه ولا لاي امر، طبعا هذا تسويه بعدين تسوي خط وتبدا الى ان تملى الصفحه. من الطرق اللي يسمونها لقضيه تنشيط الدماغ اللي هي هذا التمرين، يسمونه 8 رقم 8 بهذا الشكل، اللي لها علاقه طبعا بفصي الدماغ الايمن والايسر وبالاربع مربعات اللي تكلم عنها هيرمن في قضيه ايش؟ اللي هي الاي والبي والسي والدي اللي تكلم عنها هيرمن في قضيه نظره الى مساله انماط ايش؟ انماط التفكير. هذا التمرين يساعد ايضا على قضيه ماذا؟ قضيه تسخين الدماغ. الحين امس اكتشفنا مثلا اكتشاف انني انا عندي الابهام الايمن هو ليش؟ الاعلى، وهذا يدل على ايش؟ على ان الجزء الايسر من الدماغ عندي هو مسيطر. واللي عنده الابهام الايسر هو الاعلى، فمعناته ان الجزء الايمن من الدماغ هو ايش؟ هو المسيطر. طبعا هذه دلاله من الدلائل. بعض الاحيان ليش يقولون اذا عرفت نمط تفكيرك؟ لان الجزء الايمن من الدماغ له نمط معين من التفكير. تختار وظيفتك المناسبه، تختار عملك المناسب، تعرف حتى ايش القضيه اللي انت متميز فيها. انا عندي قناعه في حياتي انك لا تركز على نقاط الضعف وانما ركز على نقاط ايش؟ القوه. لان نقطه الضعف مهما ركزت عليها ستصبح نقطه عاديه، لكن المهم ان تركز على نقاط ايش؟ على نقاط القوه حتى تستطيع باذن الله عز وجل انك تتميز. هذا يعني شيء ثاني، يعني لازم تعرف انت. لو دخلت في الانترنت هذه معلومه متاحه، يعني ما هي غريبه. حتى اليوم مراجع الدوره كامله لو دخلت وكتبت في جوجل يعني كتبت برنامج الكورت للتفكير، خلاص ستجد عروض، ستجد برامج، ستجد امثله، ستجد اشياء كثيره جدا لها علاقه بقضيه ايش؟ قضيه برنامج اليوم اللي هو قضيه الكورت. ستجد ان المهاره الاولى فقط اللي هي اليوم 10 اللي درسناها لتوسيع المدارك، ان باقي غيرها 50 مهاره اخرى موجوده تعلمك الابداع، تعلمك القرار، تعلمك الفعل، تعلمك اشياء كثيره جدا باذن الله عز وجل. واضح يا اخوان؟
أي سؤال أي استفسار عشان نعطيكم الورقة الأخيرة؟ ها؟ هل في سؤال استفسار مداخلة شيء سؤال نقاش؟ إن شاء الله بإذن الله عز وجل بعد الدورة تجدون إن شاء الله بإذن الله عز وجل الشهادات عند الإخوة. طيب ورقة القرار اللي أنا تكلمت معكم فيها جزاكم الله خير سوزعها عليكم الآن بشكل سريع. يعني خذوا الأوراق والبقية ترجع جزاكم الله خير إذا عشان نعطيها غيركم. تفضل. طيب في شيء ناقص؟ زايدة؟ طيب ابشر. ها واحدة؟ طيب ها طيب يا اخوان، هذه الورقة الأخيرة اللي هي سميناها طريقة مبتكرة لاتخاذ القرار بشكل فعال من خلال المساعدة على تركيز التفكير، طريقة عملية لطريقة الدورة اللي أخذناها. الآن عندي تذكرون الرجال اللي كان بيروح إلى الدمام؟ خلونا ناخذ القرار الأول أنه سيذهب، ندرس إيجابياته وسلبياته، ثم ناخذ العمل الثاني أو القرار الثاني وإيش؟ وندرس إيجابياته وسلبياته. طبعا هنا أهم شيء على القضايا هذه أن كل سلبية وإيجابية لازم تعطيها درجة من 1 إلى كم؟ إلى 5. ممكن تكرر الرقم حسب نظرتك وليس شرطا أن تستخدم كل الأرقام. جيد؟ قارن بين العملين في كل الجدول، يعني أنت في الأخير تحط أرقام سواء النتائج الفورية والقصيرة واعتبار جميع العوامل واعتبار وجهات نظر الآخرين وغيرها، ترقمها من 1 إلى 5 الإيجابيات والسلبيات. يعني مثلا عندنا سلبية معينة يا إخوان لو هي موجودة والله ماني برايح، أو عامل معين، الراتب. واحد يقول لي تعال الدمام يا أخي الكريم بعطيك راتب 2000 ريال، بروح أشتغل هنا وباخذ 2000، لكن بروح أشتغل في الدمام مثلا ب 10000 ب 11000 مثلا، مبلغ كبير جدا، هذا عامل أنا بعتبره. فلذلك في اعتبار جميع العوامل لازم الراتب ياخذ إيش؟ ياخذ أن يكون الراتب 10000 فما فوق أو 5000 فما فوق مثلا على سبيل المثال، عشان يستاهل إيش؟ يستاهل التضحية لمثل هذه القضايا. وكما قلت لكم هذه هي مجرد اجتهاد شخصي مني أنا ومجموعة من الإخوة لكي تساعد من يريد إن شاء الله بإذن الله عز وجل على اتخاذ قرار يعني النجاح في حياته بإذن الله عز وجل. طيب أنا بهذا الشكل أكون انتهيت يعني، وأكملنا كل ما عندنا إن شاء الله بإذن الله عز وجل في هذا البرنامج. أنا يعني الحقيقة أني ممتن وسعيد جدا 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 بشكل كبير جدا أني يعني رأيت هذه الوجوه الطيبة. باقي الواجب، اللي عنده الواجب من لم يسلمه الآن ف يعني حقه في المطالبة بالشهادة الدولية يسقط. حتى ولدي مصعب ما جاب الواجب، فمن الآن أعلن له أنه لا يحاول يعني يضغط علي في البيت. الآن يرسل علي ميل. يا سحاب الندايا يا حيها